لوين يوسف؟ قومي خلينا نمشي. ليش؟ مو سمعان اللي عم يحكيه اختي؟ هربان، ميت قانونيا، وابصر شو فيه كمان، ما في غير عجايب وغرايب بهذا البيت، ونحن اللي فينا بكفينا. قومي. وين ما رحتوا رح يلاقوكن، هون احسن لك. يا اخي البيت مليان مشاكل، حرس ومسدسات، مو ناقصنا مشان الله، امشي. يلا. على القليل المسدسات هون لتحمينا من اللي بدهم يقتلونا. ما رح خلي خطيبة ابني تطلع من هون. ميرنا خلينا نمشي. ما رح اترك خليل ابدا طول ما انا عايشة. أوف. اسمع، انا مسؤول عن حياة ميرنا. يوسف صدقني انا بفديها بروحي، بحبها ومستحيل خليكن تاخدوها مني. بترجاك فهم علي. ما تضوج وفهم علينا منيح، اللي عملته غلط. يعني كان زواج ميرنا باطل، مشان هيك لازم تطلق غيابي. مصطفى دباره عندي، وكمان زاهر رح لاقي له حل يتركها. أنا قوي لدرجة إنه فيني أحميكم كلياتكم. فهم يوسف، إذا أخذتها من هون رح تجني عليها. شو أخي؟ مشان الله. أنا رح ساعد ميرنا بطلاقها من مصطفى. رح تكون موكلتي. بعد كم يوم بتكون حرة. وأنا مستعد أعطيهم مصاري قد ما بدهم، من مليون ل50 مليون، بياخدوهم وبينقلعوا من هالبلد. يوسف لا تفرقنا. على علمك منين عرفوا مكاننا ومين المعلم برأيك؟ عارفين لهم عيون بكل مكان، بس أنا ما عرفت مين الراس. طيب وبرأيك منين بيعرفوا له الحقير خليل؟ ما سمعت إنه في شغلة مصاري؟ ليك ما بدنا حدا يدخل بشغلنا، لا هن ولا غيرهم. بدنا نعمل اللي براسنا، وبنفس الوقت بنستغل هذا الوضع اللي نحن فيه. بدنا ننقل هي الجثة من هذا القبر لقبر تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الميت كان رجال اسمه خليل طوله. شو كنيته لخليل؟ شو قصدك؟ لك قلي شو كنيته؟ زفدي. على هالنسوة، ما جبنا الشناتي من عند البنات، كيف بدنا نجيبهم هلا؟ قول لمحرم بركي هو بيجيبهم من هنيك. ما فيني روح بعد هديك المشكلة. لا يا منروح نحن. فكر رح يفوتونا بعد اللي عملناه، رح نتقلع يا استاذ. لوين يا شباب؟ رايحين نجيب شناتينا من الاوتيل، فيهم اغراضنا، بتعرف يعني بدنا نغير ثيابنا. عصمت، نزل الشباب على السوق هلا، اشتري لهم اللي بدهم اياه. ماشي. الله يرزقك يا معلم. بس القصة مو بس قصة ثياب، مشان الجوازات كمان. خلاص لا تقلقوا، رح نحل لكم اياها. أول شي بننزل على السوق، بعدين بتروحوا بتجيبوا اغراضكم. اها مثل ما بتأمر معلم، أول شي بننزل على السوق بعدين بنجيب الشناتي. ها؟ ما في شي، اعمل اللي بدك اياه. يلا يلا بلا منقارة هلا. شوفي شو بك؟